جماعه يا ريت كلنا ندعي لخالد بيبو، لان اكتشفنا ان هو عنده مرض مزمن وللاسف صعب جدا العلاج منه، وهو كان مخبي عليكم وما كانش عايز يزعلكم، بس انا قلت له لازم تعرف اخواتك وحبايبك كل حاجه عنه، فهو خلاص قرر يشرح لكم نوع المرض اللي عنده بالظبط. وادعوا لي بقى ربنا يسترها عليا عشان المرض دوت معدي جدا. اشرح يا خالد للناس، اشرح لحبايبك وفهمهم نوع المرض. بصوا يا اخواتي، انا الموضوع دوت كنت مخبيه عنكم بقالي فتره كبيره، بس انا انا عندي متلازمه مش عارف